السلام عليكم، نتمنىكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا ربي. اليوم عاوتاني غادي نقدم لكم واحد الكيك من نوع خاص، كيجي غزال بزاف، حتى هو ممكن تنوعوا به الطبيله ديال الفطور ديال الصباح ديال ذكرى المولد النبوي، اولا توجدوها في الايام العاديه. شي حاجه خطيره البنات، والله العظيم غتعجبكم بزاف بزاف. فتابعوا معايا المقادير وطريقه التحضير، وما نساش نشكركم البنات على التفاعل ديالكم اللي بصراحه كيحفز انك تجيبي الجديد. وهاد الايام القناه ما شاء الله مهم على قد الحال مي غير داك التفاعل عجبني بزاف وخلاني فرحانه. كنقول لكم شكرا بزاف. ندوزو المقادير. فبالنسبه للمقادير غادي نحتاج 300 غرام ديال الدقيق الابيض خاص بالحلويات، مع 100 غرام ديال السكر كلاصي، مع 125 غرام ديال الزبده، بيضه، كيس ديال السكر فاني، وكيس ديال خميره الحلوى. هادو هما المكونات فقط اللي غادي نحتاجو. الطبقه الاولى هذه لا باز كعجينه، والبنات مني نقول لكم جربوها جربوها غادي ترحموني عليها وغادي تعجبكم، ما غتبقاش تخطاكم، ماشي غير هكا في الاعياد ولا في دابا ذكرى المولد النبوي، مي حتى الايام العاديه تجي زوينه. وحتى في الاعياد البنات انا قطعتها مربعات كبار شويه، نتوما ممكن تقطعوها مربعات صغيره وتولي عندكم ان غاطو، يعني بحال صابلي بجوج طبقات. هنا غادي ناخذ الزبده وغادي نديرها في هذا الاناء، 125 غرام ديال الزبده مع 100 غرام ديال السكر كلاصي، وغادي نخلطهم مزيان. السكر كلاصي هنا صفيتوها البنات. من بعد ما غربلت قلت صفيتو تانا، من بعد ما غربلت غادي نزيد هذاك الكيس ديال السكر فاني وغادي نخلطهم مزيان مع بعضياتهم تتولي عندنا على شكل بوماط. مني بعد ما ولا عندنا على شكل بوماط غادي نضيف هذيك البيضه، غادي نخلطها مزيان حتى تدخل معاها، ونضيف الدقيق ديالنا، راه قلت 300 غرام بالتمام والكمال، يعني ما تزيدي ما تنقصي عليها، مع داك الكيس ديال خميره الحلوى. وما نعجنوهاش البنات، يعني بحال غادي نجمعوها بحال شكل صابلي صافي، ونجمعها ونحطها على جنب.
هنا خديت العجين ديالي وخديت اطار اللي درتو في واحد اللاطه اللي ملبسه بورق الطبخ البنات. المهم الديامتر ديال الاطار انا غادي نكتبو لكم في صندوق الوصف اللي بغات تجربها، وانا بغيتكم تجربوها البنات، بغيتكم تجربوها. هاد الكاطو هو تونسي في الاصل، كيسميوه ليبانيز، وخطير البنات، خطير والله القسم. جربوه وردوا عليا الخبر. هنا غادي نسرح العجين ديالي على قد القياس المول اللي انا باغياه، اللي غنكتبوا لكم في صندوق الوصف، وغادي نقاد ليه الوجه ديالو. من بعد غادي ندير واحد الفرشيطه اولا شوكه، وغادي نثقبو كامل، وغادي ندخلو الفران يطيب. غادي نطيبوها البنات غير نص طياب، ما غاديش نطيبو صافي حتى يتحمر ليا بمره، غادي نطيبو نص طياب. والفران على 180 درجه. منين نبغي نسخن الفران غادي نسخنو من الفوق ومن التحت. مجرد ما ندخل الحلوه ديالي غادي نطفي الفوق وغادي نخلي غير التحت ديالها، وغادي نخليها حتى طيب. غير تبان لينا الجناب راه بداو يذهبوا، ولكن راه كيبقى ابيض من الفوق. صافي غادي نخرجوا ونوجدوا الطبقه الثانيه. غادي ندوز للطبقة الثانية اللي غادي نحتاج فيها 250 غرام ديال أي نوع بسكوي عندك في الدار. أنا غادي يبان لكم اللون ديالو قهوي، هنا كان عندي غير لوتوس، ممكن ديروا هنريس، ممكن ديروا بسكوي ماريا، ممكن ديروا ديال الكوك، أي بسكوي عندكم. قلت 250 غرام ديال البسكوي مطحون، مع 100 غرام ديال اللوز مطحون بالقشرة ديالو، مع نص كيس ديال خميرة الحلوى، جوج حبات ديال البيض، وتقريبا واحد 3 المعالق كبار ديال ماء الزهر. غادي نخلط هاد المكونات مع بعضياتها. هنا كيف كتشوفوا درت دوك جوج معالق كبار، عفوا ونسيتو قلت ثلاثه، غير زوج معالق كبار ديال ماء الزهر مع دوك جوج حبات ديال البيض. وغادي نعجن هذا الخليط، غادي يولي عندي حتى هو خليط ما كيكونش قاصح وما كيكونش جاري بزاف. هنا كيف كتشوفوا الحلوه ديالي من بعد ما خرجت من الفران كنخلي الطبقه بيضه، ما نحمروهاش لان مازال غنرجعها للفران. هنا خديت الكونفيتور، ديروا المربى ديال المشماش، غديروا الطبقه ديال الكونفيتور ديال المشماش هي الاولى فوق من الكاطو ديالنا، ومن بعد غادي ندير هذيك الطبقه ديال البسكوي، غادي نفرشها غير بشويه فوق من الكونفيتور.
هنا من بعد ما كملت هذيك الطبقه سرحتها، دخلتها للفران طابت، كملت الطياب. الفران شاعل من الفوق ومن التحت. منها غيطيب البسكوي، منها غطيب هذيك الطبقه الثانيه، ودائما على 180 درجه. هنا طابت خرجتها، ثقبتها كامله البنات كيف كتشوفوا. وخديت العسل. هنا ديروا العسل النوع اللي مزيان، او لا اللي مطيبين في الدار ولا اللي عندكم. وغادي ديروا واحد الطبقه ديال العسل، ماشي كثير البنات، تقريبا واحد 3 المعالق كبار. وغادي تدهنوا هذيك الطبقه اللي ديال البسكوي مزيان بالعسل وتشربوا لينا وتصافيو. ها هي واجده الحلوه ديالنا. غادي هنا زينتها باللوز ايفيلي. ممكن تزينوها باش ما بغيتو، اللوز مطحون، كاوكاو مطحون، الكوك محمر حتى هو يجي زوين. ممكن بسكوي، اي بسكوي زوين يكون مهرمش اللي بغيتو. هنا حمرت شويه ديال اللوز ايفيلي ودرتو كطبقه ثانيه فوق من هاد العسل. فانا غادي نخليها حتى وكانت تبرد. وغادي ندوزو نوجد. تشوفوا معايا واحد اللعيبه شريتها، واحد البغوص ماجيك شريتها للشعر. بغيت نشاركها معكم باش نشوفها، باش الا عجباتكم حتى نتوما تاخذوها، لان راه فيها واحد بروموسيون زوينه بزاف. واليوم جيت نبارطاجي معاكم واحد لابغوس ماجيك البنات، عجيبه بزاف، وكل سيده خاصها تكون عندها في الدار. فبحكم تجربتي ليها، ففي الصراحه الصالون ولا عندكم في الدار، ما بقيتيش تمشي للصالون كل ساعه تنشفي الشعر ديالك. فهذه زوينه بزاف، عمليه بزاف البنات، عجباتني. خديتها من واحد لاباج في الانستغرام. هي غادي نخلي لكم كل المعلومات ديالها في صندوق الوصف، اللي بغاها ما عليه الا يتواصل معها وياخذها. فهذه واحد لابغوس ماجيك. يعني كتعوض لينا السوشوار والمشطه. هو مشطه والسوشوار في نفس الوقت. اللي بغيت ناكد عليه انها اوريجينال ماشي ميطاسيون البنات. السيده اللي كتبيعهم، علاش خديتها من عندها دابا في هذه الوقيته، دايره واحد العرض خيالي البنات. فالمشطه كدير 550 درهم، ولكن بمناسبه الدخول المدرسي وحتى لدابا ومازال دايره فيها البروموسيون، خلاتها ب 290 درهم، والتوصيل حتى لباب الدار. واللي زوين عاوتاني ان التوصيل مجاني، توصيل مجاني حتى للدار. ايوا همزه ولا ماشي همزه البنات. فالمهم اللي بغاتها البنات، انا راه جربت بها. هانتو شوفوا باش تعرفوا انا ماشي يلاه واخداها. شوفوا هاتو الزغيبات فيها، تنصيب بها. وخصوصا لا مع الوضوء والصلاه، كنتوضاو كل ساعه وشعرنا كيبقى فازق، فما تحتاجيش كل ساعه غاديه للصالون. وحتى انا بصراحه من الناس اللي عندي السشوار في الدار والمشاطي، مي ما تنعرفش نصوب راسي. هذه عمليه بزاف، خفيفه، وفيها الريكلاج حتى هي تتريقل. هانتو تتريقلوها من هنايا. السخونيه بغيتيها كثيره، بغيتيها قليله، بغيتيها ناقصه، على حسب الشعر ديالك. فهذه ماشي كيصوبوا بها غير اللي شعرهم رطب، نو البنات، حتى اللي شعرهم ناشف او كي كنقولوا واقف، فكتنفعهم بزاف بزاف. فإلا بغيتوها سارعوا وخذوها باش تستافدوا من العرض اللي دايره الاخت، انها تقريبا دايره لها الرميز ديال النقص ديال نص الثمن ديالها. من 550 درهم من البنات بقات ب 290 درهم، وتوصلك حتى للدار فابور، يعني ما تخلصي حتى ريال. ايوا هذه هي المشطه ديالي، بصراحه حمقاتني بزاف وعجبتني بزاف. فغادي نكرر استافدوا من هذا العرض، لان ماشي انا بوحدي اللي خديتها، فانا شفتها الناس بزاف خداوها من عندها، طلبتها حتى انا وصيفطتها لي حتى للدار فابوره البنات، بلا ما تخلصي حتى ريال لي فخي ديال التوصيل. ها هي لابغوس ماجيك ديالنا، واللي نكرر عليه نعاود نكرر انها اوريجينال ماشي الميطاسيون البنات. كل المعلومات غنخليها لكم في صندوق الوصف، الانستغرام ديالها، رقم التليفون ديالها، اللي بغاتها تكومونديها من عندها توصلها حتى للدار.
من بعد ما وريتكم لابغوص ديالي اللي خديت وفعلا اللي تستحق البنات انكم تاخذوها. غادي نخلي لكم كل المعلومات ديال شوب اوريجينال في هنا في صندوق الوصف. اللي بغاتها سارعوا طلبوها البنات لانها ثمنها خرافي جدا. فمن 550 درهم دايرين لها غير 290 درهم وتوصلك توصيل فابور حتى لباب الدار. هنا الحلوه ديالي من بعد ما بردات شوفوا كي كتقطع رطبه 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 ومذاقها غزال. ما كاينش اللي ذاقها عندي وما بغاش المقادير وبصراحه البنات اعطيتهم المقادير قبل ما ننزلها لكم. فبغيت غير تشوفوها من الداخل دوك الطبقات كي كيبانوا كتجي خطيره. جربوها وردوا عليا الخبار. عواشركم مبروكه تدخل عليكم بالصحه والسلامه وكل ما تمناو. فهنا هذيك الطبقه ديال البسكويت، الطبقه ديال اللوز والبسكوي، وهذيك الطبقه ديال اللوز ايفيلاف راه تتجي رطبه بزاف والمذاق مغاير. الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساونيش من لايك الفيديو واشتركوا بالقناه قناه شيوات العربي باش دائما توصلوا بكل جديد. دمتم في حفظ الله ورعايته ونتلاقاو في فيديو جديد بحول الله. ونتمنى البنات ما تبخلوش عليا لان هادشي كيفرحني.